بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من توزعت الأرزاق بكرمه وتنفس الصبح بأمره، بلغنا أسمى مراتب الدنيا وأعلى منازل الآخرة. اللهم ارزقنا إجابة الدعاء وإصلاح الأبناء وبركة العطاء، اللهم آمين. اللهم أعطنا خير الأقدار واكفنا شرها. اللهم هب لنا قلوبا آمنة مطمئنة لا يؤذيها بلاء الدنيا. اللهم اغمر بيوتنا بالبركة والستر والأمن والأمان. اللهم علق قلوبنا برجائك وامنع رجاءنا عمن سواك. اللهم إنك تعلم عيوبنا فاسترها، وتعلم حاجاتنا فاقضها، يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. اللهم ما أصبحنا بها من نعمة فمن فضلك ومن خيرك ومن جودك ومن بركتك يا الله. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما. اللهم يا رب إني طرقت بابك فافتح لي أبواب سمائك، واغمرنا برحمتك وأجرنا من عظيم بلائك، وسخر لنا الطيبين من عبادك. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وأصلح أحوالنا ويسر أمورنا واشف مرضانا وارحم موتانا يا رب العالمين. برحمتك نستغيث فأغثنا، برحمتك نستغيث فأغثنا. اللهم يا رب لك الحمد ملء السماوات. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم ارزقنا الرضا وراحة البال. اللهم لا تكسر لنا ظهرا، ولا تصعب لنا حاجة، ولا تعظم علينا أمرا، ولا تحني لنا قامة، ولا تكشف لنا سترا، ولا تفضح لنا سرا. اللهم بشرنا بالخير كما بشرت يعقوب بيوسف، وبشرنا بالفرج كما بشرت زكريا بيحيى. اللهم بشرنا بما ننتظره منك وأنت خير المبشرين. يا رب لا تدع أمرا في صدورنا إلا وحللته، ولا حلما سكن في قلوبنا طويلا إلا ويسرته. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة، اللهم آمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. سبحان من تسبح له الطيور صافات كل قد علم تسبيحه. سبحان من يسبح له ما في الكون ومن في الكون بأسره، حتى الأحجار والأنهار والأطيار. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى ما علمنا وما لم نعلم وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك بهو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن، المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار، القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم، القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل، السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير، الحليم العظيم الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت الحسيب الجليل، الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم، الودود المجيد الباعث الشهير
العزيز الحق الوكيل، القوي المتين، الولي الحميد، المحصي المبدئ المعيد، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد، الواحد الصمد، القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعالي، البر التواب، المنتقم العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع الغني المغني، المانع الضار النافع النور الهادي، البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم إني أسألك بكل أسمائك الحسنى أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همنا وذهاب حزننا. اللهم يا سلام ارزقنا السلام، يا مؤمن ارزقنا الإيمان، يا عزيز ارزقنا العزة، يا جبار يا متكبر ارزقنا رضاك، يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار ارزقنا مغفرتك ورحمتك التي وسعت كل شيء، يا قهار ووهاب ورزاق ارزقنا المال الحلال الطيب واغنينا به عن الحرام، يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع، يا رب ابسط لنا كل خير، يا معز يا مذل، يا سميع يا بصير، اسمع دعاءنا، اسمع دعاءنا وأعزنا بعزة الإسلام وبعزة لا إله إلا الله، احكم في كونك بالعدل يا خير عدل. اللهم يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم، ألطف فيما جرت به المقادير. اللهم يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا الشهيد، اجعلنا نبعث على لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم يا حق يا وكيل يا قوي يا متين، توكلنا عليك، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا. اللهم اسمع دعاءنا يا رب. اللهم يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا فرد، وحدناك بلا إله إلا الله، وحدناك بلا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت. لا إله إلا الله الملك القدوس السلام المؤمن، لا إله إلا الله لا ند له ولا شريك له. اللهم يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام، يا من يتصرف في ملكه كيف يشاء وبما يشاء، ارزقنا رضاك والجنة، اغننا بفضلك عمن سواك، يا من النفع بيده والضر بيده، انفعنا يا ربي فأنت خير من ينفع. اللهم ارزقنا الجنة وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم بحق أسمائك الحسنى، بحق أسمائك التي إذا دعونا بها استجبت، وإذا سئلت بها يا رب أعطيت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم آمين. رضاك يا رب خير لي من الدنيا وما فيها، يا مالك النفس قاصيها ودانيها، فليس للنفس آمان تحققها سوى رضاك، فدا أقصى أمانيها.